يعمل ايه ده كده ويقول ما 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 هو خروف رايح حبيبنا كل ليه مشتاق اللي بيعمل ايه كده ويقول ما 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 هو خروف رايح حبيبنا كل ليه مشتاق ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ما مين اللي بيعمل كده اهلا بيه اللي بيعمل كده كده ويقول ما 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 هو خروف رايح حبيبنا كل ليه مشتاق ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ما مين اللي بيعمل كده اهلا بك يا خروف يا جميل بحلم بيك انا طول الليل يا وصف ملفوف يا